Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez très bien. Donc, c'est la première vidéo اللي غادي تكون consacrée le premier master اللي هو les marchés financiers et économie appliquée. هذا الماستر هذا il s'agit d'un master اللي هو master de recherche, c'est-à-dire الناس اللي بغاو يكملوا الدكتوراه من بعد. وكم vous voyez ici هذا الماستر هذا راه كيجمع ما بين يعني les marchés financiers, c'est-à-dire الفينانس et l'économie appliquée. Alors l'économètre appliqué هنايا راه tout ce qui concerne les modélisations ou les prévisions. هاد الماستر هذا كاين في المحمدية، c'est-à-dire كاين في لافاك ديال المحمدية. دابا quelles sont les matières à préparer pour ce master. les matières à préparer لهاد الماستر هذا اول حاجة كاين l'économétrie c'est-à-dire خاصك تعرف اي حاجة اللي عندها، يعني خاصك تعرف الريغريسيون لينيير سامبل، لا ريغريسيون لينيير مولتيبل، تا هو يعني هاد الحوايج هادو خاصك تعرفهم. و لي ستاتيستيك يعني اي حاجه عندها علاقه بستاتيستيك، باغ اكزومبل لا مويان ميديان لو مود داكشي كامل خاصك تكون عارفو كيفاش تيتحسب. و لي شونتيوناج تا هو. كو هاد ثلاثه ديال لي موديول ولا ديال لي ماتير راه نفس الحاجه، هادي كتكمل هادي وهادي كتكمل هادي، يعني هادو ثلاثه راه نفس الحاجه. و l'algèbre linéaire تا هو يعني tout ce qui concerne les matrices, l'application linéaire و sous espace vectoriel، هادي عاوتاني خاصك تكون عارفهم كيفاش كيتحسبوا. و بيان سور اي حاجه هنايا ماشي غير كيفاش كيتحسب و لانتربريتاسيون ديالو، حيت لي كالكول من غير لانتربريتاسيون ما عندهمش معنى. لي مارشي فينانسي سيتادير لي مارشي فينانسي ولا لي مارشي دو كابيتو، يعني هنايا ضروري خاص يكون عندك واحد لا باز بعدا او موان، يعني تنقول لك او موان يكون عندك واحد لا باز. شنو هما لي مارشي دو كابيتو، شنو هما لا تيبولوجي اللي كاين فيهم، مثلا المارشي مونيتير، شنو هما لي زانترفونون اللي كاينين فيه، مثلا لي تي سي اي المارشي انتر بانكير. وبالنسبه لو مارشي فينانسيي شنو هما لي زانترفونون فيه، شنو كيتسمى مثلا المارشي سيكوندير لا بورس، وشنو هما لي زانترفونون اللي كاينين تما. يعني هاد الحوايج كاملين خاصك تكون عارفهم، زعما غير لا باز، حيت هادشي غير لا باز. ولا ماكرو ايكونومي، لا ماكرو ايكونومي حتى هو، حيت نهار اللي كيتحط تيكون بعدا اكزرسيس ديال ليكونوميتري، كيكون ديال الجبر، كيكون ديال واحد ولا جوج ديال المارشي فينانسي، وكيكون ديال الماكرو، يعني خاصك تعرف هادو كاملين. بالنسبه لي كونديسيون داكسي لسو ماستر هذا، اول حاجه خاصك تكون تيتولير ديال واحد ليسونس في ليكونومي ولا ايكونومي جيستيون. اما بالنسبه اللي عندهم غير ليسونس اون جيستيون ما عرفتش واش يتقبلوا في هذا الماستر ولا لا. وبالنسبه يعني العدد ديال لي مونسيون، حيت بزاف الناس كيسولوا على هاد شحال ديال لي مونسيون خاصني باش نتقبل ولا ما نتقبلش. بعد العام اللي فايت كانوا الناس اللي عندهم غير جوج ديال لي مونسيون وتقبلوا. كو يعني هادشي مكيعنيش انه الا ما عندكش جوج ديال لي مونسيون بلا ما تدفع، يقدر يكون عندك غير واحد ودفع، حيت لي كونديسيون كيتبدلوا على حساب لوفري د لا دوموند. يعني هاد لي كونديسيون ديال العام اللي فات، كو هاد العام سا ديبون د لوفري د لا دوموند، يقدروا يطلعوا مثلا النومبر ديال لي مونسيون ولا يهبطوا. بالنسبه للتيست ديال الاورال، نهار اورال بالنسبه للناس اللي تقبلوا في ليكري، يعني عاوتاني لي ستاتيستيك، يعني خاصك تعرف هنا داك لا مويان مثلا ولا لو مود ولا لا فاريونس، خاصك تعرف شنو هي المعنى ديالو. يقدر يقول لك مثلا شرح لي انا شنو كيعني لا فاريونس، ماشي غادي تقول له راه لا فاريونس يساوي هادي ولا، يقول لك شنو هو المعنى ديالو. ليكونوميتري كانوا العام اللي فات سولوا بزاف الناس، سولوهم على ليرور ولا لو ريزيدو اللي كاين في لا ريغريسيون لينيير مولتيبل سامبل. تقول لهم شنو هو المعنى ديال ليرور. بالنسبه للمعنى ديال ليرور، بما انه جبناه، هو لي زوتر ديتيرمينون. باغ اكزومبل بالنسبه لا فونكسيون كينيزيان، شنو هي لا فونكسيون كينيزيان ديال لو كونسوماسيون؟ تيقول لك بلي راه لا كونسوماسيون ديبون دو ريفوني، يعني لا كونسوماسيون كتطلع ملي كيطلع لو ريفوني. كو كيفاش كتكتب يعني تكنيكمون ولا ايكونوميتريكمون، كيفاش كتكتب لا فونكسيون كينيزيان ديال الكونسوماسيون، كيفاش كتكتب لا فونكسيون؟ يقول لك سي يعني لا كونسوماسيون ايغال سي زيرو بلس سي ايغريك، يعني سي اللي عندها لا كونسوماسيون اللي عندها علاقه بالغوفونو بلس واحد ليبسيلون. داك ليبسيلون هو اللي كيتسمى الريزيدو ولا ليرور. كو داك ليبسيلون شنو هي المعنى ديالو؟ هو لي زوتر ديتيرمينون ديال لا كونسوماسيون من غير لو غوفونو، اللي زعما بالنسبه لا فونكسيون كينيزيان.
الوغ لا ماكرو ايكونومي يعني تيسولو حتى على لا ماكرو ايكونومي، فونكسيون دانفستيسمون، فونكسيون دو كونسوماسيون، داكشي ديبارني، داكشي كامل خاصك تكون عارفو. و لي مارشي فينونسي ولا لي مارشي دو كابيتو، يعني هنايا خاصك تعرف يعني باغ اكزومبل كي لا ديفيرونس اونتر لي انسترومون دو مارشي مونيتير و دو مارشي فينونسي، شنو هو لو رول ديال لا بنك سنترال في لو مارشي مونيتير باغ اكزومبل. هاد الحوايج خاصك تكون عارفهم. و لا بوليتيك مونيتير، يعني لا بوليتيك مونيتير يقدر يسولك شنو هو لو رول ديال هاد لا بوليتيك مونيتير، شكون هو اللي كيديرها، شنو هما لي انسترومون ديالها، شنو هو الدور ديال كل انسترومون من لي انسترومون ديال لا بوليتيك مونيتير. يعني هادو سون دي شوز اللي خاصك تكون تعرفهم. يعني راه غير دير غير طليله في جوجل ولا شي حاجه بحال هكا، راه ما ساهلين ماشي شي حاجه. وبيان سور البي اف او ديالك خاصك تميتريزي داك لو سوجي اللي خدمتي عليه، وخاصك تحاول ما يمكن دير عليه واحد الريزومي، حيت ما غاديش يسولك على البي اف او اللي فيه شي 50 باج ولا 20 باج. خاصك غير تعرف كيفاش تحط له داك الريزومي، وماشي بالضروره كيسولوا عليه. الوغ دابا بالنسبه لانسكريبسيون، بالنسبه لانسكريبسيون راه لا بلوبار ديال لي فاك ولاو كيديروا لانسكريبسيون في لو سيت، يعني كدير لانسكريبسيون ديالك الكترونيكمون. وبالنسبه لو ديبو ديال لو دوسي، بالنسبه لافاك ديال المحمديه في هذا لو ماستر هذا، ما كديرش لو ديبو حتى النهار اللي كري. يعني الناس كيتسجلوا بار انترنيت في السيت، الناس اللي تسيليكسيوناو هما اللي كيمشيو يديروا الديبو نهار يكونوا يدوزوا لورال. يعني هنايا الا ما حيت كاينين دي فاك اخرين خاصك من النهار الاول تمشي تحط الدوسي ديالك، وما غتعرف واش غتقبل ولا ما غاديش تقبل. هنايا حتى تقبل دوز ليكري عاد كتمشي تدير الديبو ديال لو دوسي ديالك. يعني راه كيسهلوا هنايا الاموريه شويه. الور هادو هما بعض يعني ماشي بعض، هادو هما لي موديول اللي غادي تقراو بالنسبه للناس اللي غادي تقبلوا في هذا، اللي غادي تقراو في لو ماستر كامل اس 1 اس 2 اس 3. كاين ليكونوميتر ابليكي، هنا غادي تخدموا بلي لوجيسيال ايفيوز اكسل ستاتا ايتترا. ابروش كومباراتيف دي موديل دي ديفلوبمون، الجبر، المارشي دو كابيتو، هنا الريشيرش اوبيراسيونيل ولا اناليز دي دوني، ليكونومي بوبليك، لانفورماسيون لونغلي. بالنسبه لاس 1 اس 2 لي سيري كرونولوجيك، هادو راه حتى هما ليكونوميتري، تخدموا بايفيوز ولا اكسل ولا ستاتا. المهم كاين بزاف ديال لي لوجيسيال، كاين اير مثلا، كاين بايثون حتى هي، كاين لي تكنيك دو موديليزاسيون حتى هما راه ليكونوميتري، كاين الفينونس انترناسيونال يعني راه باين، لي تكنيك ديفالياسيون دي بروغرام دو ديفلوبمون، وكاين لي سبي اس اس اللي حتى هو واحد لو لوجيسيال ديال ليكونوميتري وديال لي زاناليز ديال لي دوني. كاين لانتيليجونس ايكونوميك اللي هو كيهضر على لي تيوري ايكونوميك وفيه حتى الديفلوبمون. وكاين الماكرو ايكونومي افونسي. وبالنسبه لي 3 كاينين لي فوندمون ايكونوميتريك ديال لا فينانس، يعني داك ليكونوميتري اللي عنده علاقه بلا فينانس، يعني لي بريفيزيون ديال لي كور باغ اكزومبل لي كور بورسي مثلا بالنسبه للمغرب مع ديكس مع زي وداكشي كامل. ليكونومي انترناسيونال، لا جيستيون دو بورتفوي، الوغ كو هادو هما لي موديول ديال اس 3 اس 2 اس 1. الور ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتكليكيو على هاد اللعيبه هادي باش يوصلوكم لي ماستر الاخرين ان شاء الله. يبون كوراج، اللي عنده شي كيسيون ولا شي حاجه يحطوا في الديسكريبسيون ولا يصيفطوا ليا بار بريفي في لاباج. بون كوراج.